السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه التتمة تاع موديول ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا الشابتر الثالث اللي هو ليبارن اي لانفستيسمون. دونك شابتر مهم ضروري خصنا نشوفوه ونتعرفوا عليه واش نشوفوا اشنو الجديد اللي غادي نقراو في هذا الفيديو هذا. دونك كيف ما ديما جيبوا ورقة وستيلو ويلا نبداو على بركة الله. كملاحظة بسيطة اللي باقي ما شافش الفيديو اللي فات ضروري خصو يشوفو حيتاش واحد لا فورميل اللي كنا استعملناها في الفيديو اللي فات غادي نستعملوها دابا، وإلا ما فهمتيش داكشي اللي من قبل ما غاتفهمش حتى هاد الشي اللي كندويو عليه دابا. دونك عافاكم سيروا شوفوا الفيديو اللي من قبل من هذا. دونك كنا شفنا بلي le PIB correspond au revenu total de l'économie ainsi que dépenses totales d'une économie. كنا شفنا واحد لا فورميل اللي كتكتب على شكل Y كتساوي la consommation plus investissement plus les dépenses publiques plus NX. Ça veut dire NX les exportations moins l'importation. Donc le PIB هو le dépense publique وهو le revenu total. Donc في quelques ouvrages إلا لقيتو PIB ولا Y راهم بحال بحال ما تلفوش في هاد لا فورميل هادي. دونك هادي هي لا فورميل اللي كنا شفنا. نفترضوا دابا حنا في واحد ليكونومي فيرمي. اشنو كنعنيو بليكونومي فيرمي؟ ça veut dire ما ينتجش يبقاو عندنا لي زيكسبورطاسيون و لامبورطاسيون، ما نبقاوش نستوردوا وكذلك نصدروا، فبالتالي ان اكس غادي تولي كتساوي صفر. يعني لا فورميل غتولي تكتب على شكل y كتساوي فقط لا كونسوماسيون بلس انفستيسمون بلس لي ديبونس بوبليك، حيت دابا ولينا كندويو او نيفو ناسيونال. دونك إلا بغينا نديفلوبيو هاد لا فورميل هادي وناخدو فقط لانفستيسمون، فإن لانفستيسمون كيولي كيساوي هو لو ريفوني توتال موان لا كونسوماسيون موان لي ديبونس بوبليك. عندنا حنا دابا في الشابيتر تاع لانفستيسمون دونك غناخدو فقط إي بوحدها. دونك إلا حسبنا إي فإننا كنكونو حسبنا اس سا فو دير ليبارن ناسيونال. كيفاش؟ حنا الانفستيسمون كيساوي ليبارن، كنا ديجا شفنا هاد لا فورميل هادي في الموديول تاع الماكرو ايكونومي، وكذلك شفنا في الموديول تاع ليكونومي مونيتير في فينانسيير ان. حنا عارفين بلي لي ديبو فون لي كريدي، يعني هادوك الفلوس اللي كديبوزيها انت اللي كتيبارنيها في لا بنك كنعطيوها لواحد اخر اللي كينفيستي منا. دونك لي زانفيستيسمون كيجيو من ليبارن، داكشي اللي كتخبي انت، الفلوس اللي كتخبي انت في لا بنك كيهزهم واحد كينفيستي فيهم. دونك راه هنا ليغاليتي، الانفستيسمون راه هو ليبارن. دونك سوا استعملنا اي سوا استعملنا اس فراهم بحال بحال. هنا واحد لو دو كومبوزون دو ليبارن ناسيونال، فاش كندويو على ليبارن ناسيونال كيتزاد عندنا واحد جوج لي كومبوزون اللي هما تي لي روسيت فيسكال دو غوفرنمون. سا فو دير هما الضرائب تاع الحكومة اللي كتفرضهم على المواطنين، كنرمزو ليها ب تي. دونك لا فورميل إلا ديفلوبيناها غتولي كتكتب على شكل اس ça veut dire l'investissement كيساوي y moins la consommation moins les dépenses publiques plus t moins t. يعني إلا زدنا t ونقصناها راه ما غادي يتغير والو على هاد لا فورميل هادي، وإنما زدنا t ونقصناها باش نتوصلوا لواحد الخلاصة في الآخر. أوكي، حنا غادي نتعرفوا عليها. فبالتالي إلا بغينا نديفلوبيو هاد لا فورميل هادي نزيدو t وننقصو غتولي كتكتب على هاد الشكل هذا. فبالتالي هنا عندنا y moins t، هاد y هادي اللي عندنا هنا نقصنا منها هاد t هادي ناقص t وزدنا نقصنا منها لا كونسوماسيون. دونك y هادي ناقص t ناقص لا كونسوماسيون بلس t هادي. دونك وبقات لنا غير ناقص g ناقص لي ديبونس بوبليك. دونك هنا كنكونو توصلنا لهاد العلاقة هادي y moins t moins c بلس t moins g. بالتالي هنا إلا توصلنا لهاد العلاقة فإننا كنكونو حسبنا ليبارن بوبليك اللي نقدرو كنرمزو ليه بإس جي اللي هو تي موان جي. صافو دير لي روسيت موان لي ديبونس، وحنا عارفين بلي بالنسبة للإيطا كيفاش كتحسب ليبارن تاعها كتشوف لي روسيت ديالها، يعني شحال كيبقى ليا، شحال كتدخل تاع فلوس من الضرائب وشحال كنقصو منها لي ديبونس، شحال كتخسر الدولة. دونك هداك الشي اللي شاط ليها كتإيبارني. وبالنسبة لا فورميل الثانية اللي هي y moins t moins c فهي l'épargne privée. SP ça veut dire l'épargne des ménages et des entreprises. كنشوفو l'épargne شحال كتدخل كنقصو منها t ça veut dire les recettes ديالها وكنقصو منها شحال كتكونسومي يعني شحال كتخسر. هداك الشي اللي بقى راه هو اللي كتإيبارني بالنسبة لي ميناج وكذلك بالنسبة لي زونتربريز. دونك هذه هي العلاقة اللي غادي نستخرجو في هاد الشابيتر هذا.
دابا غنشوفوا لو مارشي دي فون بريطابل بكل بساطة. شنو هو المارشي فون دي فون بريطابل؟ هو واحد السوق اللي كنسلفوا فيه دي فون، يعني الفلوس. ما تقلعكمش فون راه هي الفلوس. بريطابل جات من verb prêter، هي الاقتراض، يعني أنا كنبريطي الفلوس لشي واحد، كنعطي الفلوس لشي واحد، كنعطي واحد القرض لواحد آخر. دونك السوق اللي كيتلاقاو فيه جوج الناس حنا غنتعرفوا عليهم. C'est le lieu où se fait la coordination entre l'épargne et l'investissement. Donc هو واحد المكان اللي كيربط ولا كيجمع l'épargne مع l'investissement. واحد اللي بغا يخبي فلوسو، وواحد اللي محتاج داك الفلوس باش ينفيستي. فبالتالي tous les épargnes y mettent leur épargne et tous les emprunteurs viennent de chercher des fonds. فين واحد البلاصة اللي كيلتقي فينا أي واحد اللي بغا يخبي فلوسو، و les épargnants اللي بغاو يخبيو فلوسهم، و les emprunteurs اللي بغاو كيقلبوا على الفون، كيقلبوا على الفلوس باش ياخدو دي كريدي. بالنسبة للفون l'offre des fonds prêtables، شكون اللي كيوفري لينا الفون بريطابل؟ L'offre de fonds prêtables provient des gens qui ont un excédent de revenus qui veulent prêter. يعني l'offre prêtable شكون اللي كيوفري لنا هادو، شكون اللي كيعرض هاد الفلوس هادو في لي بنك؟ هو الناس اللي عندهم واحد ليكسيدون بالنسبة للريفوني. عندي واحد الريفوني كبير، فبالتالي كنكونسومي منو وكيشيط ليا واحد شوية، فبالتالي هاد اللي كيشيط ليا من غير لا كونسوماسيون كنخبيها في الفلوس، فبالتالي كنوفري ان فون بريتابل. دونك l'épargne des individus est à l'origine de l'offre des fonds prêtables. شكون اللي كيوفري لنا لي فون يعني الفلوس؟ هو l'épargne تاع لي زانديفيدي، يعني داك الادخار تاع لي ميناج. وفي الجهة المقابلة شكون اللي كيدوموندي هاديك لو فون بريتابل؟ La demande de fonds prétables provient des gens qui veulent emprunter pour investir. شكون تيطلب هادوك الفلوس؟ هما الناس اللي محتاجين الفلوس، كيبغيو ياخدو دي كريدي باش ينفيستيو. دونك l'investissement est à l'origine de la demande de fonds. دونك شكون اللي ملي كتجينا هادوك لا دوموند تاع الفلوس؟ من الناس اللي كيبغيو ياخدو الفلوس باش ينفيستيو. دونك هنا كاين لوفر اي اوسي لا دوموند. وبالنسبة أشنو اللي كيجمع بيناتهم ولا أشنو اللي إيكيليبر بيناتهم؟ هو الطو دانتيغي. الطو دانتيغي كما كنعرفو هو مهم انطلاقا من بداية لي كينيزيان. يقدر يكون ان بري دو بري ويقدر يكون ان ريمونيراسيون دان ديبو. سا فو دير بالنسبة لي أنا اللي بغيت ناخد الكريدي، راه هو هداك طو دانتيغي هو لو بري دو بري، يعني هو الثمن تاع هداك القرض اللي غادي ناخد أنا، بشحال غادي يتقام عليا. فالعكس بالنسبة ليا أنا كواحد بغيت نديبوزي فلوسي في لا بنك، فبالتالي الطو دانتيغي غيولي هو لا ريمونيراسيون دان ديبو، فبالتالي هو شحال غادي نربح من هداك الديبو اللي غادي نحط في لا بنك. أوكي. بالنسبة لي دوموندور اللي كيطلب الفلوس راه سي ان بري، وبالنسبة اللي كيأوفريه راه سي اون ريمونيراسيون. وكذلك نفس الشيء ما بين لوطو دانتيغي والفون بريطابل، كيكون واحد ليكيليبر ما بين لوفر اي لا دوموند. اي ثمن اي مونطون تاع الفلوس بغيتي تبريتي بغيتي تحطو في لا بنك راه عنده واحد لو طو دانتيغي. اشنو اللي كيأثر عليهم؟ بالنسبة لا دوموند دو فون بريطابل، طلب على هادوك الكريدي كينقص لوسكو لو طو دانتيغي اي élevé. علاش؟ car le coût de l'empreinte est élevé. فبالتالي أنا كواحد محتاج الفلوس بغيت نمشي لابنك، إلا كان الطو دانتيغي طالع فبالتالي ما غناخدش هداك الكريدي، ما غتبقاش لا دوموند. وبالتالي علاش؟ حيتاش أنا غناخد مثلا مليون غادي نرجعها بجوج المليون، فبالتالي كتكون غالية بزاف. كنفضل أنني ما ناخدش هداك الكريدي. والعكس بالنسبة لي زوفرو. L'offre de fonds prêtables كيطلع lorsque le taux d'intérêt est élevé car le rendement de prêt est élevé. فبالتالي أنا كواحد بغيت نديبوزي فلوسي في لابنك، إمتى غادي نديبوزيهم؟ فاش غادي يكون الطو دانتيغي طالع. علاش؟ حيتاش قد ما كان الطو دانتيغي طالع قد ما لو روندومون ديالي غادي يتزاد، قد ما أنا غادي نربح مزيان. أوكي. دابا غنمشيو نشوفو لو سيستيم فينانسيير بكل بساطة. Le système financier permet de transférer des fonds depuis les agents économiques excédentaires parce que leurs revenus dépassent leurs dépenses, et soit ménages, soit entreprises, vers les agents économiques qui souhaitent emprunter, le revenu était inférieur à leurs dépenses. Donc, un système financier هو تيلاقينا واحد جوج الناس، واحد اللي عنده واحد l'excédentaire في لو revenu، يعني les revenus dépassent leur consommation ولا leurs dépenses، وبالتالي الريفوني كبير كنكونسومي وكتشيط ليا واحد شويه كنحطها في لابونك. دونك هاداك الشيء اللي كنحطو انا في لابونك كيبغيه واحد لاجون ايكونوميك اللي بغا يامبرانتي، محتاج فلوس. علاش؟ حيتاش لو ريفوني ديالو قل من لي ديبونس ديالو.
الrevenu كبير ولي dépenses أكبر منهم، فبالتالي هذاك السيستم فينانسيير هو اللي كيجمع لنا هاد les 2 agents. Elle sert donc c'est un intermédiaire entre les agents en capacité de financement et les agents en besoin de financement. فبالتالي السيستم فينانسيير هو واحد السلة توصل ما بين لي زاجون اللي عندهم واحد الكاباسيتي دو فينانسمون، عندهم واحد ليكسيدون في الريفوني ديالهم، وما بين لي ناس اللي عندهم ان بوزو دو فينانسمون، يعني اللي محتاجين الفلوس. Cet intermédiaire peut être réalisé soit de manière directe, soit de manière indirecte. Donc, هاد l'intermédiation هاد سيرة الوصل كاين عندها جوج الحالات، إما كتكون ديريكت ولا انديريكت. كيفاش؟ كيما كتشوفوا في هاد الجرافيك هذا، أنا مثلا كواحد لاجون انفستيسور بريتور، فبالتالي أنا عندي فلوس، أنا بغيت نسلف الناس. عندي جوج لي كا، سوا نمشي ندير فينونس انديريكت، ça veut dire تكون واحد الانترميديير بيناتنا اللي هو غالبا كيكون لا بنك، وفي هذيك لا بنك كتعطي هي لشي واحد اللي ان انفستيسور امبريندور، يعني اللي محتاج الفلوس. هذا الكا الاول. عاد كاين الكا الثاني، انا كانفستيسور بريتور عندي الفلوس بغيت نسلف، كنمشي للمارشي فينانسيير، ça veut dire لا بورس ولا لاشا اي لا فونت دي تيتر، هذا هو الفينانس ديريكت. وهنا كنتلاقى مع شي واحد انفستيسور امبريندور اللي محتاج فلوس، فبالتالي هنا كيكون فينانس ديريكت. دونك هنا كنمشي براسي، وهنا العكس كيكون واحد الانترميديير، واحد ساعة الوصل بيناتنا. بجوج لي كا عندهم نفس لي زانتيغي، وإنما الفرق كل واحد وفين كيرتاح وفين كيشوف الربح ديالو أكثر. Donc, la finance directe est un mode de financement qui permet aux emprunteurs d'accéder directement au fonds de la part des épargnants de leurs vendant des titres ou des instruments financiers sur le marché financier. Donc, le marché direct, les avantages ديالو هو كيخليك ومانيير ديريكت مع لومبرانتور، يعني كتعرف انت هذاك اللي غادي تسلفو الفلوس شكون. مثلا انت عندك ليكزيدون اكسيدون دو ريفوني، عندك 1 مليون مثلا شايطه، فبالتالي غادي تمشي غادي تشري دي تيتر. فاش غادي تشري دي تيتر غادي تعطي الفلوس لهذاك المول تيتر، غادي يمشي هو كيتفقوا لواحد لا ديوري مثلا عامين، غادي يمشي غادي ياخذ الفلوس غادي انفيستي فيهم، فبالتالي مور هذوك العامين غادي يرجع لك فلوس بلوس دي زانتيغي. دونك هذا هو مارشي فينانس ديريكت، كتعرف انت لما غادي تبيع، وكذلك انت اللي كتتفق شحال لا ديوري وشحال كذلك الطو دانتيغي. هذا الفينانس ديريكت. كاين فينانس انترميديير ولا فينانس indirecte permet aux emprunteurs d'obtenir des fonds. On s'adresse à des intermédiaires financiers, en particulier les banques qui lui accordent des prêts. Donc هنا في الكا التالي فينانس انترميديير كنمشي اوتوماتيكمون لا بنك. دونك انت كتحط فلوسك في لا بنك، كتفقوا شحال الطو دانتيغي شحال لا ديوري، وما سوقكش انت في داكشي اللي بقى. كتعرف انت غير مورا عامين تلقى فلوسك بلوس دي زانتيغي، هذاك الشيء الاخر تيبقى عليهم. دونك هنا لا ميم مانيير بجوج كتربح فيهم، وانما الطريقه كتختلف كل واحد وفين كيرتاح. دونك في الكا الثاني finance intermédiaire, les banques ici assurent l'intermédiation entre les agents en capacité de financement et ceux en besoin de financement. دونك هنا البنك تكون واحد الصلة رابط ما بين الناس اللي عندهم القدرة باش يعطيو ان فينانسمون، وما بين الناس اللي محتاجين الفينانسمون. اوكي، دابا غنشوفو شنو هو الدور، كاين لو رول دو سيستيم فينانسيير، شنو هو الدور اللي كيلعبو هاد السيستيم فينانسيير سواء الديريكت سواء انديريكت. Que ce soit de manière directe ou indirecte, سواء كانت بطريقة مباشرة ولا غير مباشرة اللي شفنا من قبل. Le système financier assure un rôle important parce que pour les emprunteurs, les éprêteurs ou pour l'économie. Donc هنا كيلعب واحد الدور مهم بالنسبة لثلاثة الناس، الواحد اللي بغى يتسلف emprunteur، وكذلك لو بريتور اللي كيسلف الفلوس، وكذلك بالايكونومي هي كيزيد بها القدام. نشوف الكا الأول بالنسبة لي زومبرونتور. Le système financier leur permet à l'aide des fonds empruntés de réaliser des projets productifs ou non productifs comme l'achat d'un logement. Donc هنا بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتسلفوا الفلوس لي زومبرونتور، لو سيستيم فينانسيير كيعاونهم، كيعطيهم مساعدة تاع الفلوس باش يرياليزو، باش يحققوا هذوك لي بروجي سواء برودكتيف ولا نون برودكتيف، على حساب كل واحد هو اشنو بغا بهذوك الفلوس، اما يشري ان لوجمون ولا يدير ان اونتربريز ولا يشري طوموبيل، كل واحد على حساب المتطلبات ولي بوزوان ديالو. Donc on leur permet de disposer des sommes nécessaires à la réalisation de leur projet
au lieu de devoir épargner pendant des années devant d'acheter un logement. دونك حنا كنعطيوهم الفينانسمون كنعطيوهم المساعدة حتى كيشريو داكشي اللي بغاو من بعد كيرجعوا لنا الفلوس بلوس دي زانتيغي هنا سوا هذاك لاجون ايكونوميك اللي عطينا فلوس من بعد فبالتالي الى حقق لا ريشيس من هذاك البروجي برودكتيف ولا نون برودكتيف ديالو كذلك هو غادي يولي يجي ايبارني عندنا وبالتالي في الاول كان هو محتاج الفلوس عطينا الفلوس حقق البروفي وبالتالي فاش غادي يربح غادي هو يجي عندنا وغادي هو ايبارني بوندون لي زاني افون لاشوتي ان لوجمون من بعد ماشي داكشي اللي بغا غادي يربح من هذاك المشروع اللي دار ولا سواء داكشي اللي كاين وغيجي غادي ايبارني عندنا الفلوس. نشوفوا الكا الثاني بالنسبة les prêteurs. Pour les prêteurs, le système financier leur permet, en prêtant leur disponibilité, d'obtenir un intérêt. Ces intérêts peut même les inciter à épargner davantage pour consommer plus à l'avenir. Donc هنا بالنسبة للناس اللي كيسلفوا الفلوس اللي كيحطوا فلوس في البنكة لو سيستيم فينانسيير تيعاونهم عن طريق لي زانتيغي حيتاش كيما كتعرفوا فاش كتحط فلوسك في البنكة شنو اللي كتربح منهم هما لي زانتيغي دونك هادوك لي زانتيغي كيعاونوك باش تيباني كتر من هنا لقدام غنعطي ديبوزي مليون غنرجعو عليك مليون ونص دونك هاديك مليون ونص غادي تزيد ايبانيها ولا تكونسوميها دونك انت يا اما كتعاون يا اما ليبان سوا لا كونسوماسيون دونك في لي كا بجوج راك عاونتي في الاقتصاد lors de remboursement de leur prêt et donc répartir la consommation de l'automne comme ils souhaitent كيف ما قلنا كتسلفو كتحط فلوسك كتربح وكتزيد كتكونسومي منها ولا كتايبانيها دونك في لي ميم كا كتزيد بليكونومي لقدام. أما بالنسبة للإيكونومي le système financier permet en apportant satisfaction aux uns et autres d'améliorer l'efficacité de l'allocation des ressources au sein de l'économie ainsi que l'améliorer de l'investissement donc le bien-être et la reconnaissance de l'économie dans son ensemble. دونك هنا بالنسبة للإيكونومي بصفة عامة السيستم فينانسيير كيخلي لا سيتيسفاكسيون يعني الارتياح ولا الإشباع بالنسبة لجوج لي كا بالنسبة لواحد اللي خاصو واحد اللي عنده بزاف دونك ماشي غير اللي عنده الفلوس غادي يبقاو عنده واللي ما عندوش غادي ديما ما عندوش راه خاصنا نعطيو اللي ما عندوش باش حتى هو برودكتيفي لنا ويكونسومي وبالتالي يزيد ليكونومي للقدام. نشوف دابا l'épargne des ménages peut être motivée par اشنو اللي غادي يخلي واحد لو ميناج ييبارني الفلوس كاينين plusieurs motifs. الموتيف الأول هو le souhait d'accroître sa consommation au futur مثلا أنا عندي واحد المونطون اكسيدون من الفلوس كنخبيه كنحط ديبوزي في لابونك باش ناخد دي كريدي ومن بعد نزيد من لا كونسوماسيون ديالي هذا موتيف. الموتيف الثاني ان besoin de précaution faire face au risque des dépenses imprévues كنحط فلوسي في لابونك ما عرفتش تقدر تكون جايه شي كريز ولا شي حاجه دونك هذا الشيء اللي كيخلي لي ميناج يحطوا فلوسهم في لابونك دونك سي l'épargne des ménages. وكاين الموتيف الثالث هو la volonté de se constituer un patrimoine qui lui assure une reconnaissance sociale et peut être léger aux générations futures كنديبوزي فلوسي في لابونك باش ناخد دي كريدي باش نزيد من الثروه ديالي وبالتالي نخلي pour être léger aux générations futures نخلي هذيك الثروه ديالي للجينيراسيون الجايه لولادي ولا كذلك الاحفاد ديالي دونك هادو كلهم موتيف كيخلي الناس انهم يخبيو فلوسهم لي بان في لا بنك و بيان سور في أي بلاصه كانت. اوكي. Ou pour les entreprises, l'épargne est motivée par le souhait de dégager une capacité d'autofinancement utile pour financer par la suite des investissements. Donc, بالنسبة للانتربريز شكون اللي كيشجعهم انهم ييبارنيو يعني يحطوا فلوسهم في لي بنك فبالتالي هو الطو دانتيغي pour dégager un financement فبالتالي الانتربريز كتحقق واحد الربح مثلا كتحط هادوك الفلوس في لا بنك تاخد عليهم دي زانتيغي ويكون عندها لوطو فينانسمون يعني التمويل الذاتي تحتاج انها تمشي تاخد دي كريدي دونك لما كان عندها رياليزيت ان بروفي مزيان قد ما كنحطو في لابونك باش تاخد عليه دي زانتيغي دونك باش كتولي عندها التمويل الذاتي وكتزيد من الاستثمارات ديالها. وبالنسبة للإيطا l'épargne est rare. علاش rare un solde budgétaire excédentaire peut constituer une réponse à une situation d'urgence en termes de soutenabilité de la dette publique.
بالنسبة للإيطا قليل فاش كتخبي هي فلوسها، علاش؟ حيتاش أغلب الدول ما كيكونش عندهم واحد l'excédentaire بالنسبة للbalance commerciale ديالهم، غالبًا les dépenses تيكونوا كبر من les recettes، فبالتالي أصلًا الدولة ما كيكونش عندها هداك الزائد ولا الفائض في الإنتاج باش تخبي فلوس. بالزيادة على ذلك في حالة إلا كانت بغات تخبي فلوسها l'épargne d'argent، فكما كتعرفوا راه كاين واحد لا durée كتخبي فيها فلوسها، مثلًا عامين، أقل مدة هي عامين ولا la durée moyenne هي عامين، فبالتالي الدولة إلا خبات فلوسها لعامين راه ما عندهاش الحق أنها تصرف فيهم، فبالتالي إلا جات شي situation urgence مثلًا أقل situation هو الإضراب بالنسبة لواحد القطاع عام ولا خاص، فبالتالي غتحتاج الفلوس، وإلا كانت هي مديبوزا فلوسها في لا بنك فبالتالي ما غاديش تحل المشكل، هذاك الشي علاش ليطا بزاف ما كديبوزيش فلوسها في لا بنك ما كت ماشي هو الحل الأمثل بالنسبة للإيطا. دونك situation d'urgence en termes de soutenabilité de la dette publique. دونك بالنسبة للإيطا ما كتخبيش فلوسها بزاف في لا بنك حيتاش أصلًا ما كتكونش عندها l'excédent في السوق commercial، وسواء كانت فإنها ما كتقدرش أنها تخليها لمدة طويلة حيتاش تقدر تكون situation urgence وخاصها ضروري الإيطا تدخل. دونك هذا كان كل ما يخص في هذا الفيديو هذا باش ما نطولش عليكم، باقي البارتي الثانية إن شاء الله غنشوفها في الفيديو الجاي. دونك بفئة الله نتلاقاو في فيديو جديد.